دي احكي انت وطالع روحك. متى اطلع حيث ودي حيث، لا خليت سوق، لا خليت مستوصف، لا ماكو ضوجه. تردين خلينا المطلوب؟ نطلع نغير جو، نسافر. طلعي الله ومحمد وعلي. انا ما ارتاح الا وياك. وين نروح؟ وين ما عند الله قال بس. شلون نطلع؟ أروح؟ نطلع الخارج بعيد. وين يعني؟ انت من دليت لك واحد ياخذنا؟ اروح تركيا. بيد راسك ان شاء الله. وين؟ انت اروح لمرديان. no، وين؟ اي نزور بيها مجال. وين؟ نروح نزور. والله. خوش. تعرفين ليش واحد لو انا تذبينها وراي؟ لا وراك انت كان ليش جيت؟ اي انا اندل وين؟ بالناصريه بتقاطع البهو. البهو؟ اي شركة اجنحة العالم للطيران. يطبخون دجاج؟ بالبهو. انت ما تعرفين شنو البهو. اي صدق ما اعرف. اي شركة اجنحة العالم للطيران. والله طيارة. اي نروح جاب بيسكلات غير رايحين نزور هناك، نروح ليش ما للرضا. إي. نروح المعصومه. سلام الله. ومن اذا خرطت الامور من هناك. كل واحد رجل ودعتك. اربيل تركيا. اي ونشوف لنا رجوله هناك. خير انه ودعتك. هي ظلت نشينها مثلا. لا هيك والله نروح عشان يلا نقوم. إيه، نقوم. وين عبايتك؟ يلا بس عباية. ما جيبي لي عبايتي. يلا. بس عبايتي وانت لا لا ما عندي عباية. يلا. عبايتك احسن. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد وال محمد. الله يسعدك خاله. هلا خالة. شلون خاله؟ شلون زين؟ هلا هلا. شلونك قومك الله يا الله، اللهم صل على محمد شلونك خاله؟ بعد قلب خاله. شلونك زين؟ حياك الله حياك الله خاله. شلونك زين؟ الحمد لله. انت تريد تسافر؟ اي والله. وين رايح؟ السودان. ايش فيك يا يعقوب خاله توفى. خاله. يا حول يا حلال اخوي غامق الغالي، ولقمة نوم سوى الراس عالي. ايوه راح 7 بنات عنده، 7 بنات. الله يرحمه. وين يقول لك اياها من السبع؟ شنو سافرت بعدك؟ عنده فيز اجت هاي الشركة. بس الشركات كلها اللي تفيز هناك كنا غاسل وشك بيبسي. وين تروح انت؟ ما نريد، احنا نريد نسافر ما عليك. خرب وشك ماشيك. ما ابوي زحمة من نوادي. ما اقدر اروح هذاك. زين تعاملهم الشركة هاي؟ اوه بتاتن تخبر. مبين من الاستقبال اللي حاطين لك بس ماي. بس ماي. خلينا خطيه من الصبح قاعد لا شاي ولا ايش معكم دعتك؟ ولا احترامات ما. انا فحل ما بين ذلك. والله ما ازرقك بالقندره. يلا. هسه الولد واقف هنا، انت ليش ما تستحي؟ يلا. والله اعذرنا مثل امك. لا، مثل أمك. بعد القلب. والله يلا مرخصتك احنا. وين؟ شو لا. بوسه. شو أوه. شنو هاي السؤال؟ ولك شنو هاي؟ ادب سز. شنو هاي؟ حاكي الولد هذا بالشركة ورد عليك. ما محتاج شيء. لا رحم الله والديك خالد. حياك. او ما عرفت يعني. خالتك ام نعيم. او هلا.